بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. ينادي الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين واصفا إياهم بوصف الإيمان الذي هو أعظم الأوصاف. يأمرهم سبحانه وتعالى أولا يخبرهم، قال: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، يعني الزموا أنفسكم. عليك بكذا يعني إلزم كذا. عليكم أنفسكم أي إلزموها بإخضاعها لأمر الله تبارك وتعالى، بتسليمها لله تبارك وتعالى، بتزكيتها، بحملها على أمر الله تبارك وتعالى وأمر رسوله. إلزم نفسك، يعني عودها وأقمها على صراط الرب سبحانه وتعالى. عليكم أنفسكم، فاهتموا بها وانشغلوا بها. ثم قال جل وعلا: لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. لا يضركم يعني عند الله تبارك وتعالى يضركم، فيكون عليكم إثم ومحاسبة من ضل إذا اهتديتم. يعني من ضل عن صراط الرب تبارك وتعالى لا يكلفكم الله تبارك وتعالى هدايته، ما دمت أنت مهتدي فإن ضلال من ضل لا يضرك ولو كان أقرب الناس إليك. فلو كان أقرب الناس إليك ابنك أو زوجك أو هو أبوك أو أقرب الناس إليك، فلا يضرك ضلاله إذا كنت أنت على الهدى وعلى الصراط. فإن الله تبارك وتعالى لا يحاسب عبدا يعني على أن يهدي عبد، لأن الهدى والضلال إنما هو بيده سبحانه وتعالى. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا. مرجع العباد جميعا إلى الله تبارك وتعالى، يعني مهتديهم وضالهم. المهتدي والضال كله سيرجعون، كل مرجع العباد إلى الله تبارك وتعالى، فينبئكم بما كنتم تعملون. ينبئكم، يخبركم. الإنباء هو الإخبار، أصل النبأ هو الخبر العظيم، ويخبركم بما كنتم تعملون، ثم ما يترتب على هذا الإخبار من إثابة الطائعين وعذاب العاصين. ليست هذه الآية هي في ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أي أن الإنسان ليس عليه أن يأمر غيره وأن ينهاه، يأمره بالمعروف وينهى عن المنكر، وينبغي أن يأمر نفسه وأن ينهى نفسه، وليس عليه من غيره. لا، ليس هذا هو المعنى. ومن فهم هذا من الآية فقد فهم فهما خاطئا. وإنما الآية فيما ذكرناه من أن العبد المؤمن عليه أن يلزم نفسه الطاعة ويحملها على ذلك. ومن إلزام الطاعة لله تبارك وتعالى أن تؤدي الأمانة، وأن تقوم لله تبارك وتعالى بما أمرك به، فتأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتنشر الخير وتفعله. فهذا أمر لكل أحد. من رأى، يقول النبي: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فمن استطاع فبلسانه، فمن استطاع فبقلبه. والله يقول: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل في بيته راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم في مال سيده راع ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإنسان لا يسأل عن نفسه فقط، وإنما يسأل عن غيره، يسأل عن غيره في أداء الأمانة له، في الإخلاص له، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فأن يكون الإنسان مخلص لله تبارك وتعالى، يأتي الله بقلب سليم من الشرك، مخلص لكتاب الله تبارك وتعالى، يؤمن به، يحل حلاله، يحرم حرامه، مخلص للرسول في الاتباع وفي الطاعة وفي المحبة، مخلص لأئمة المسلمين لا يغشهم ولا يخدعهم، وكذلك مخلص لعامة المؤمنين لا يغشهم ولا يخدعهم. فليس المقصود أن يكون الإنسان مكلفا بنفسه فقط وليس عليه من غيره، لا، ليس عليك من الغير، لا، وإنما عليك أن تؤدي ما أوجبه الله تبارك وتعالى عليك نحو الغير. فنحو غيرك كلفك الله تبارك وتعالى نحو غيرك بأمور، فكلف هذه الأمة نحو الكفار بإبلاغ الرسالة وإبلاغ الدين. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين، لينذركم به ومن بلغ. أمر المؤمنين نحو الكفار بالجهاد، فهم مأمورون به، فلا بد أن يقوم به. قال: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقال: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فهذه أوامر الرب تبارك وتعالى، فالقيام بأمر الله تبارك وتعالى واجب. نحو العبد، نحو إخوانك المؤمنين، لا بد من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. الشاهد أن آيات القرآن ألزمت على المؤمنين واجبات عظيمة نحو الغير، نحو غيرهم، نحو الكفار، واجبات المؤمن نحو المؤمن. فليس معنى هذه الآية يعني عليك يا أيها المسلم نفسك، مر نفسك وانهى نفسك وأصلح نفسك، ولا عليك من الآخرين، لا تأمرهم ولا تنهاهم. هذا فهم خاطئ، وللأسف أن هذا الفهم الخاطئ نشأ مبكرا. ففي خطبة الصديق رضي الله تعالى عنه في حياة الصديق كأنه سمع بعض الناس فهموا هذا من هذه الآية، فقال: أيها الناس إنكم تقرؤون هذه الآية وتفهمونها على غير فهمها أو تؤولونها على غير معناها، وقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن المسلمين إذا رأوا المنكر فلم يغيروه يوشك الله أن يعمهم بعقاب من عنده. قال هذا النبي صلى الله عليه وسلم يخبر بأن المسلمين إذا رأوا المنكر ولم يغيروه عمهم الله يعني أخذ العموم، أهل المعاصي منهم وكذلك الساكتون عن الأمر بالمعروف يوشك الله أن يعمهم بعقاب من عنده. فهذه الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، يعني ألزموها طاعة الرب تبارك وتعالى، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. ومن الهدى أن تدعو إلى الله تبارك وتعالى وأن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. فإذا أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأديت ما أوجبه الله تبارك وتعالى عليك نحو الغير وكنت مهتد، ما يضرك، لا يضرك بعد ذلك ضلال من ضل ولا كفر من كفر، إلى الله مرجعكم جميعا كلكم، يعني أهل الهدى والضلال، فينبئكم بما كنتم تعملون. ثم بعد ذلك نادى الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين في تشريع حكم آخر من أحكام الدين، فقال: يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية 2 ذوى عدل منكم. يا أيها الذين آمنوا نداء من الرب تبارك وتعالى مع وصف أهل الإيمان بمسمى الإيمان الذي هو أعظم الأوصاف، وهذا فيه حض على الفعل وإلزام كذلك بالفعل. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت،
إذا حضر أحد المسلمين الموت حين الوصية، حين تجب الوصية أن يوصي إذا كان الإنسان شيء يريد أن يوصي به، سواء يوصي بمال لله تبارك وتعالى أو يوصي بشيء لأن يفعل له، أو أن يوصي بأن عليه مال لأحد، أو يوصي بأن هذا المتاع يكون في ذلك المكان، أي صورة من صور يعني ما يريد العبد أن يوصي به عند موته. إذا حضر أحدكم موت حين الوصية 2 ذوي عدل منكم، يعني على العبد المؤمن الذي يعلم أنه قد حضرته الوفاة ما دام لسه ما زال في عقله ويمكن أن يوصي، فيأتي ب2 من أهل العدالة منكم، إلا إذا هذول لابد أن يكونوا مسلمين عدلين، أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت، يعني إن كنتم مسافرين وتعذر وجود شاهدين عدلين من المسلمين فاستشهدوا شاهدين من غيركم، يعني من اليهود أو من النصارى من الكفر، إذا تعذر وجود المسلمين. إن أنتم ضربتم في الأرض، ضرب في الأرض هو السعي فيها من أجل التجارة ونحو ذلك، فأصابتكم مصيبة الموت يعني وأنتم غرباء بعيدون عن أرض الإسلام، تحبسونهما من بعد الصلاة، تحبسونهما ال2 هدول من بعد الصلاة، من بعد صلاتهم، لأن هذا أدعى أن يكونوا يعني من أهل يعني الدين، ممن يعني لا يستحلون الكذب ولا الغش. تحبسونهم بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى. يقسمان بالله يعني هذان ال2 الذين تحبسونهما من بعد الصلاة يحلفان، حلفوهم بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى، يعني إننا نكون صادقين في شهادتنا ولا نشتري بهذه الشهادة ثمن ولو كان ذا قربى، فنحيل يعني الوصية من شخص إلى شخص ولو كان هذا الشخص يعني الآخر الذي نحيل إليه من ذوي قرابتنا، ولا نكتم شهادة الله، يعني نؤدي هذه الشهادة التي تحملناها ولا نكتمها. وسميت شهادة الله لأنهم شهدوها لأجل الله، يعني فأشهدوهم لله، والله تبارك وتعالى هنا نسب هذه الشهادة لنفسه لأن الله سيكون شهيد عليها سبحانه وتعالى. ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين، يعني إذا كتمنا هذه الشهادة نكون إذا من الآثمين. يقسمان على هذا. ثم قال جل وعلا فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان. إذا تبين بعد ذلك أن هذين الشاهدين لم يشهدا بالحق وكتم وغش، فمثلا ذاهب من المسلمين ومعه مثلا مال ضخم، كان يعرف أولاده أنه لما سافر كان معه هذا المبلغ الكبير من المال، ثم مات واستشهد من استشهد يعني في هذه البلاد البعيدة من رفقته في السفر أو من نحو ذلك، ثم لما رجع والله قالوا هذا المتاع، هذا الذي أوصى فيه مثلا أبوكم، وهذا الذي كان معه ولم نجد معه إلا هذا المبلغ الذي فيه وأوصى به أن يدفع منه كذا أو يدفع منه كذا. ثم نظر وإذا هذا لقد خرج بمال كثير، وهذا مال معروف، خرج مثلا ب100,000، والآن يقول هذا ما وجدنا معه، وهذا الذي كل معه هذا 1000 دينار فقط. طب أين المال الذي كان معه؟ فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان. عند ذلك هذه الشهادة يقوم 2 آخرين من الشهداء ممن كانوا يعرفون يعني هذا الشخص الذي توفي بعيدا، فيقومان بشهادة أخرى ترد بها هذه الشهادة التي طعن فيها، فآخران يقومان مقامهما أي بالشهادة من الذين استحق عليهم الأوليان، فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهم. يحلفان بالله هنا إن شهادتنا هي الحق، وأن
هذين الشاهدين شهد بالباطل وبالزور، وأنه ليس هذا هو المال الذي كان معه، فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا وأننا لم نعتدي وإنما شهدنا لله وكنا نعلم أن المال مثل الذي كان معه أو أن هذا المتاع الهدية هذا متاعه وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين، يعني إن كنا قد يعني اعتدينا نكون من الظالمين. قال جل وعلا ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها. ذلك يعني رد الشهادة بشهادة أخرى على هذا النحو، وإقسام هؤلاء في هذا وإقسام هؤلاء بعد ذلك بهذا القسم المغلظ. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها، أدنى أقرب إلى الحق أن يأتوا بالشهادة على وجهها، هؤلاء وهؤلاء كل يأتي بالشهادة على وجهها، أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم. فالأولين يعلموا أنه أولا إذا حلفوا بهذا الحلف اللي فيه هذا التأكيد إن والله نشهد بالحق ولا نعتدي ولا يعني نصرف هذه الشهادة إلى غيره ولو كان هذا الغير من بني قرابتنا، فإذا شهدوا بهذه الشهادة على هذا النحو ثم إذا علموا بعد ذلك أنه إن عثر لهم على إثم وتبين لهم كذب فإن هذه الشهادة سترد ويقوم غيرهم ليشهد يعني على شهادتهم بالباطل ورد شهادتهم، فالله تبارك وتعالى طبعا هذا كل واحد إذا أتى للشهادة فسيأتيها وهو يعني خائف من يعني عقوبة الرب تبارك وتعالى إن كان في قلبه يعني مخافة للرب. ذلك أدنى أن يأتوا بشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم، يخافوا أن ترد أيمانهم عند التي حلفوها هذه بعد أيمانهم بشهادة الآخرين. ثم قال جل وعلا واتقوا الله، دعوة للجميع بمخافة الرب تبارك وتعالى. اتقوا الله، التقوى حماية وقاية، يعني اجعل وقاية بينك وبين عذاب الله تبارك وتعالى. اتقوه، خافوه سبحانه وتعالى، وذلك أنه شديد العقاب وأن عقابه ليس كأي عقاب، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. فهذا الرب الذي يعاقب بالعقاب الشديد خافوا الله تبارك وتعالى، اجعلوا وقاية بينكم وبين عذابه سبحانه وتعالى. واتقوا الله، خافوا الله تبارك وتعالى. واسمعوا، اسمعوا كلامه سمع من يسمع، وسمع من يسمع هذا هو الذي يطيع ويستجيب. أما سمع من لا يسمع كأنه لم يسمع فهذا ما ينفع. فاسمعوا هنا ليس مجرد أن تسمع يعني الأمر بأذنك ثم لا تطبق ولا تفعل، هذا ليس سمع، لأن هذا يعني كمن لم يسمع هو كمن لم يسمع سواء. وإنما اسمعوا سمع من يسمع فيستجيب لأمر الله تبارك وتعالى. والله لا يهدي القوم الفاسقين. اعلموا هذا تهديد عظيم من الله تبارك وتعالى بأن الله لا يهدي القوم الفاسقين، يعني من فسق وخرج عن طاعة الله تبارك وتعالى. ومعنى الفسق هو أن يعرف الأمر ويميل ويفسق. فسق بمعنى خرج عن أمر الله تبارك وتعالى. إذا خرج عن أمر الله تبارك وتعالى وهو يعلم هذا الله ما يهديه، لا يوفقه الله تبارك وتعالى ولا يهديه، وهذه عقوبة، يعني أنه يجعله يسير فيما فسق فيه، كما قال جل وعلا فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. فالله لا يهدي القوم الفاسقين، تهديد وعيد من الرب تبارك وتعالى بأن هذا أمر يعني عظيم فاتقوه، يعني يا عباد الله. هذا الحكم هو الحكم والتشريع الأخير في هذه السورة، سورة المائدة، التي بدأها الله تبارك وتعالى بقوله
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. فهذه السورة المدنية امتلأت بهذه العقود التي هي من عقود الرب تبارك وتعالى الذي عاقد بها عباده، والعقود التي يتعاقد بها العباد بين بعضهم بعض. فكانت الوصية هنا وحفظها الأمر بأن الإنسان يوصي قبل موته، وأن يستشهد على هذه الوصية في أرض الإسلام المسلمين، وفي أرض الكفر ممكن أن يوصي غير المسلمين، وأن تكون على هذا النحو من البيان والتفصيل، وأن كل أحد يجب أن يقوم لله تبارك وتعالى، فإن شهد يشهد بالحق، إن أدلى يدلي بالحق. هذه أحكام عظيمة من الرب تبارك وتعالى، وختمت بهذا الختام: والله لا يهدي القوم الفاسقين. ثم بعد ذلك جاءت هذه الآيات الأخيرة، آيات أخيرة في هذه السورة، الله تبارك وتعالى يذكر فيها بيوم القيامة وما يكون فيه، ويذكر بأن الجميع سيوقفون بين يديه سبحانه وتعالى، وأنه سيحاسب الجميع على أعمالهم، وأن ثمة شاهد ومشهود. ومن أعظم من يستشهد في هذا اليوم عيسى بن مريم عليه السلام، ويبكت أتباعه الذين اتبعوه وقالوا فيه قول الكفر، وخرجوا عن الدين والشرعة والمنهاج والحق والمعتقد الذي تركهم عليه، فبدلوه وغيروه. ولعل في ذكر عيسى بن مريم على وجه الخصوص، وذلك أن هذا أكبر بشر كذب عليه، وأكثر الأمم عددا ممن خرج عن الاعتقاد الحق في الرب وافترى على الرسل هم هؤلاء النصارى. فلذلك الله تبارك وتعالى يأتي بمشهد هنا تفصيلي في هذه السورة عن الخطاب الإلهي لعيسى بن مريم أمام الجميع، وكيف يستشهده ويظهر كذب من كذب على هذا الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه. قال جل وعلا: يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. يوم يجمع الله الرسل، اذكروا هذا اليوم، يوم يجمع الله الرسل، أو اتقوا هذا اليوم، يوم يجمع يا عباد الله، كأن الله ينادي العباد جميعا ويذكرهم كل الناس هذا اليوم العظيم، يوم يجمع الله الرسل، في هذا اليوم يوم القيامة، فيقول ماذا أجبتم. يقول الله تبارك وتعالى للرسل ماذا أجبتم، بأي شيء أجابكم الأقوام. أنا أرسلتكم، الله تبارك وتعالى أرسل كل رسول إلى قومه، فبماذا أجبتم؟ السؤال هنا من الله تبارك وتعالى ليس سؤال للاستفهام، فالله يعلم سبحانه وتعالى ما الذي أجابت به كل أمة رسولها، يعلم هذا سبحانه وتعالى، ولكن سؤال ليكون أمام الجميع. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. فلنقصن الرب جل وعلا عليهم على الجميع بعلم وما كنا غائبين. ما كان الله تبارك وتعالى غائبا عن خلقه سبحانه وتعالى، بل كان مع كل رسول في رسالته، وكان سبحانه وتعالى حاضرا ناظرا سامعا لكل قول صدر إيمانا بهذا الرسول أو كفرا به. فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
قالت الرسل لا علم لنا بالذي أجبنا. فإن ماذا أجابهم؟ إن الذي سمعه الرسل من من حضروهم سمعوا جانب، ولم يكونوا يعلمون حقيقة قول القائل من أمته إنهم آمنوا بالرسول. هل كان مؤمنا حقا أم كان مؤمنا ويخفي هذا الأمر؟ وبماذا رد كل أحد؟ وبماذا عمل في سره؟ لم يكونوا على علم بهذا، إنما الذي على علم بكل ما قد قيل للرسل وبحقيقة ما قيل لهؤلاء الرسل هو الله تبارك وتعالى. ولذلك تبرأ الرسل هنا يتبرؤون من العلم بحقيقة الذي كان، وأن هذا علمه إلى الله تبارك وتعالى. قالوا لا علم لنا، لا علم لنا بحقيقة الأقوام وبحقيقة الناس الذين أرسلتنا يا رب إليهم. لقد بلغنا ما أمرنا به، لكن بماذا أجابنا الناس على الحقيقة؟ وهل هؤلاء كانوا مؤمنين على الحقيقة أم لم يكونوا مؤمنين؟ لا، إنما علم هذا علم ما كان على ما كان، إنما هو لله سبحانه وتعالى وحده. قالوا لا علم لنا، تبرأوا من أن يكون لهم علم حقيقي بحقيقة من أرسلوا إليهم، فإن هذا الأمر إلى الله تبارك وتعالى. قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إنك أي أنت الرب سبحانه وتعالى، إنك خطاب للرب، أنت يا رب. هنا تأكيد لأن اختصاص الله تبارك وتعالى بهذا الأمر. علام الغيوب، علام صيغة مبالغة من العلم. الغيوب كل ما غاب عن البشر والله وعن الخلق. هذا الغيب الذي هو الغيب الإضافي، والغيب المطلق كله إلى الله تبارك وتعالى. الله لا غيب عنده، بل كل شيء عنده شهادة، سواء كان غيب إضافي بعض البشر يعلمونه وبعض الخلق يعلمونه وبعض الخلق لا يعلمونه. فالملائكة تعلم من العلوم ما لا يعلمه غيرهم، وبعض البشر يعلمون ما لا يعلمه غيرهم، وهذا عنده بعض هذا الأمور شهادة، وهذا عنده هذه الأمور هذه غيب، وهذا من الأمور الواقعة في هذه الدنيا. فمن كان في هذا الجانب يعرف ما عنده، ولما كان في الجانب الآخر لا يعرف ما عند هذا، وعلى هذا النحو. فهذه الغيوب التي هي بالنسبة بإضافة إلى بعض الخلق دون بعض، الله عليم بها سبحانه وتعالى. ثم الغيب الذي لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى، الله هو الذي يعلمه. فالمستقبل كله ما يكون بعد اللحظة لا يعلمه أحد، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. إن الله عنده علم الساعة، هذه اختص بها الله، هذه الأمور التي اختص بها الله تبارك وتعالى. ونزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. فقالوا يا رب إنك أنت علام الغيوب، فهذا غيب، هذه أمور كانت غائبة، كثير من هذه الأمور غائبة عنا لم نكن ندريها. فما الذي كيف أجبنا؟ وهؤلاء الذين أجابونا هل كانوا صادقين في إيمانهم؟ كان بعضهم كاذبا في هذه الدعوة؟ ماذا كان بعد ذلك من بعد موتنا؟ بماذا قامت الأقوام؟ هذا كله إلى الله تبارك وتعالى. الشاهد هنا أن الرسل في هذا اليوم يتبرؤون من أن يكونوا يعلموا حقيقة ما كان عليه أقوامهم وبماذا أجبتهم به، ويردون علم ذلك إلى الله تبارك وتعالى، فيقولون لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إنك يا ربي أنت علام الغيوب. هذا نداء من الله وخطاب من الله للرسل جميعا إلى قومهم،
ثم يأتي بعد ذلك يعني استحضار الله، استشهاد الله تبارك وتعالى، إحضار الله تبارك وتعالى لعيسى أمام قومه وتقريره في هذا الأمر وإشهاده على قومه. وهذا سنكون معه في الحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.